بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه عليك يا حبيبي يا رسول الله. ومعاكم النهارده اللهم صل على النبي صلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبي يا رسول الله. بغض النظر عن الخلاط ده بتاع المواقف، بس احنا عندنا خلاط ابو كبه الحمد لله اللي هو 2 في 1 لحسن تفكرونا ان احنا طالعين لكم بخلاط اي كلام يعني. بس برضه مهما يكون عندنا على فكره كباب اي حاجه، الخلاط القديم ده هو اللي 100 100. عامة انا اختي بسم الله الرحمن الرحيم هعمل كيكه جايبه لي بيضتين وانا بعملها ب3 بس مش مشكله يعني. عايزه في بيض تاني جوه؟ لا ما خلاص بقى خلاص. هاتي بضايه يا بنتي من جوه، انت بس تأمري واحنا ننفذ. ماشي. البيضه الثالثه جت اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل كيكه احلى حاجه ايه؟ كيكه البركه دي. ايوه والله الله يرحمها كانت بتعملها. كل اللي يشوف الكيكه ديت ويتفرج عليها يدعي لها بالرحمه. ربنا يرحمها. العيال عاملين دوشه وانا كده هتلخبط وهبوظ كيكه البركه ولا ايه يا ولاد؟ لا طلعوهم من بره. بسم الله الرحمن الرحيم. فانيليا. كيسين فانيليا و3 بيضات فانيليا. لا اله الا الله. فانيليا جميله محترمه من جريم دي والله يا ولاد. احنا مش بنعمل لهم دعايه بس انا اول مره اجربها. انما الكوكس دوت هو اللي مش عاجبني. انا بحب الكيك شيف من ساعه ما بقيت اعمل بيه. بقول لك ايه، حبيته. اوعي تستهبلي وتقولي انت جايبه لي فانيليا. نحط سكر بالبركه كده ان شاء الله. ان شاء الله كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الزيت الرديء نحط منه بتاع نص كوبايه. ليه كده يا بنتي؟ زيت رديء ريحته ما استغفر الله العظيم للقلي بس المفروض يعني، بس احنا مش مشكله. والله المفروض للقلي بس. الجيش قال لك السبب. بسم الله الرحمن الرحيم. ننزل باللبن ده ازيد من نص كيلو يعني نص كيلو وحاجه بسيطه. كنت جايبه كيلو الا ربع خدت منه كوبايه صغنطوطه بس يا جماعه عشان الكوفي بريك دوت اللي هنعمله معاكم. اللي برضه اللي احنا بطلنا الكوفي ميكس اللي هو الثاني عشان ايه حرام كده يعني. اسمها ايه؟ مقاطعه. ومعايا ناس ورا الكواليس ما اقولكوش تطار واقف ورايا. مش عارفه انا فرحانه. ما جهزوليش يعني واقفين ورايا وما جهزوليش البوله اللي هعمل فيها الكيكه ولا المضرب ولا اي حاجه. وهنسمي بالله ونضرب المواد السائله. وانا بخاف من الخلاط الحلو العسل الجميل ده. بسم الله الرحمن الرحيم. ده تحفه شغاله الله ينور. والله ما شاء الله اللهم بارك. خلاط عسل من يوم ما جبنا الخلاطات الثانيه واحنا حياتنا اتبهدلت وباظت يعني لوحديها. مال الخلاط مال حياتي ابن ناس ده. انا بحب الخلاط ده ما بحبش ثلاثه وهو لسه بالظبط كده. ما شاء الله انا بدلت كبات كتير قوي. لا ما شاء الله اللهم رميتها. دوت الوحيد اللي عايش معايا ده والدتي اللي جايبه لي. اللهم صل على النبي 20 سنه. اللهم صل على النبي. اللي يشوف الخلاط برضه يا ولاد ما يحسدهوش يصلي على النبي ويقول ما شاء الله اللهم بارك. تجيبي مهما تجيبي من كبات برجع لدوت برضه في الاول وفي الاخر. احنا الاصلي والاساسي. يلا وقفي هنضرب تاني بس لما تجيبي لي البوله بسرعه. وقفي بقى ثانيه كده عشان نرجع لهم تاني لما نجيب. جاهزه يا حبيبتي؟ مش هقول لك اكسروك. جاهزه يا ابنك اكسروك في معاميعك. يلا انا اللي هقول. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل بالخليط بس مش كله. اللهم صل وسلم وبارك على على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله اللهم بارك. هشيل حبه. هي الاضاءه هنا بصراحه عايزين للبتاع دي جايت صح؟ رفعي لا هتشيل حبه صغيرين ليه؟ اللهم صل على النبي. الكواليس دي لازم تتمسح. هنحط حبه عشان الكاكاو. هعملها كيكه التايجر مش بالكاكاو. هعمل كيك التايجر ونصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. لا انا حبيت اعمل ايه مش فاهم عندكم حاجه عدله فكل واحد بيحب حاجته في بيته. على رايك يا حاجتك جميله ولذوذه بس انا مش هقعد ادور. اللي بلاقيه في وشي بس اعمله واللي بلاقيه في وشي ربنا يكرمني واجيب الحلو. بسم بالله بالبركه كده ان شاء الله. هننزل بشويه ونديه كده. انا والله مش احلى حاجه فيكي انا بحب البركه منك. مش اسمها ايه اللهم صل على النبي. بعمل بالمقادير صراحه. مش عامله بالمقادير. انا بعمل بالبركه والمصفايه طلعت تعبانه. بالمقدار بالجرام. المصفايه طلعت معفنه مش منزله دقيق. انت تلاقيكي معلش بقى هنوقف. لا والله تلاقيكي قصتيها ولا حاجه. لازم تعملي لها كده يعني. طب اعملي يا ست. لسه هنوسخ حاجه تانية. هنرجع لكم تاني بعد ما نهز عشان هغلبها واعذبها ومش هخليها توسخ. استغفر الله العظيم يا رب. هسيبها اغلبها شويه عشان مش هنعوز. لا مش هنعوز اي مصفى تاني. مش هبهدل المواعين تاني في نفس دي هتستخدميها. كان في مصفايه سلك بايظه. مصفايه سلك اهي. استنى اجيبها لك. الرحيم. هنقلب الدقيق مع المواد السايله. انا حاطه شويه لما اقلب لو عوزت تاني هحط عشان باقي صوتك. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. فاكره فيديو صلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. صلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبي يا رسول الله. في الفيديو لا علي صوتك لحد انا مش عايزه اسمع صوتكم. حاضر لحد ما اخلص. حاضر عشان ايه دي. شفت انا اختي مؤدبه ازاي بسمع كلام اختي. البوله بتاعتك الكبيره دي مع ان انا الكبيره المفروض تسمعوا على فكره يا حبيبتي. احنا كنا عايزين السنين المدوره. هي دي مش هتكفي غير السنين المدوره. في سنين مدوره. طب ما انا قلت لها. بصوا يا جماعه هنضطر نحتاج الخلاط تاني. هقلب معلقتين 3 ده دول هنزل بيهم في الاخر. ده ايه ده؟ كاكاو خام. هقلبهم مع باقي المكونات. وهنا هنزل برضو بشويه دقيق كمان
طب الكاكاو خام مش هتحطي شويه سكر ولا حاجه على لا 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 ولا اي حاجه. ممكن بس نعمل حاجه صغنطوطه كده هون، اختبار للتست السكر لزوز. لا حول ولا قوه دي اخليها بقى. العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن اجيب الحاجه هنا ولا هنا؟ ضربت الكاكاو في حوالي نص كوبايه من المواد السائله، ودلوقتي هحط دول على جنب. اجيب الصينيه اللي دهنها زيت، اللي هو الزيت الرديء بتاع التموين برضو العسل مصممه السكر. برضو والله حلو، الناس كلها بتعمل صل كل على النبي. حاجه على بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. عارفه اختي بسم الله عامله ما شاء معايا الله ايه؟ اللهم بارك. اما تعوزي تعملي كيكه بعد كده عرفيني، هجيب لك ازاز زيت نظيف. لا بعد كده عادي نظيف. ممكن معلقتين 3 سمنه برضو عادي، بعملها ب3 معالق سمنه بتبقى زي الفل. ماشي. هي عامه طبعا الكيكة- التتار اللي وراكي ده مستني الطبق اللي انت بتنزليه ده. عشمانين. سيبي فلو عندك اسباتيولا ولا بلاش. لا صحه ولا سيبيها نديها زي بعض. لهم؟ لا سيبيها نديها لهم. حرام. طب ماشي. غلابه بطنهم هتوجعهم، واكلين حاجات حلوه كتير النهارده. بيجوا عند خالتهم بياكلوا ويشربوا حاجات بقى، ما اقولكوش كل شويه مسكر وحادق وحلو ورا بعضيه. الف عناية. خدي يا حبيبتي تهزيها كده ليه؟ علشان خاطر كلها تبقى في مكان واحد. ونسمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. بسم الله بسم الله حطي كده اي شكل عشوائي. بسم الله. اللهم صل على النبي. هاتي بقى معلقه او شوكه. خلاص اهدي بس كده. اهدي. لا هعملها زجزاج، واحنا ممكن نسيبها كده عادي جدا يعني، بس برضه كان في كيكه عملتها قبل كده، حطي ايه كبشه حبه ابيض كده وحبه كده. لا انا أو طب وليه لحد يعني ما القصه دي خلصته. كلها ونبهدل؟ نحط حبه في هنا تحسي وحبه في بتطلع- هنا وحبه في هنا، بتطلع هتشوفوا برضه من شكلها في القراشة الاخر. مشكلة. هم يقولوا رايهم، يشوفوا شكلها في الاخر كده احسن، ولا انك تحطي كل حبه في بوله يعني بوله فيها الابيض وبوله فيها البني، وتقسموهم وتعملوا حبه حاجات كده. اللهم صل على النبي. السلام. هنجيب الشوكه، هنيجي كده. الله عليكي وانت عايزه الصينيه من الحروف عشان لا تتحرق. لذيذه لذيذه تبقى جميله ان شاء الله كده. طب ايه الحروف اللي انت بتعطيها دي؟ ما اعطاك الله. حاجه واو تحفه فنيه. طب والله حلو. هم تستوي كمان هيبان الشكل خلاص بقى عشان انت أكتر. كده خفيتي لا الابيض. لا استني كتير. استني استني، ما انا عارفه ما انا عارفه. عايزين الابيض بس. هيطلع في البتاع دوت لما يجي تقلب الابيض هيطلع لفوق والبني يعني هينزل شويه. طبعا هنمسح اسمها ايه دي؟ عسل الصينيه من المنديل. الجنب دوت. وخلاص ده الشكل بس النهائي. كده هنحطها في الفرن. ان نرجع لكم شاء الله تاني بعد ما تطلع من ونعمل الفرن. دلوقتي مع تكون بعضنا عملت المشروب عشان نشرب جنبيها الايه؟ الكوفي بريك. عشان احنا نزلنا بنشجع الصوت ده نزل، ما تتفرجوش على الفيديو. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بلال الصوت ده بلاش يا بلال. سمي بالله وحط. استني بقى. الكيكه خلصت يا ولاد، بس كانت عايزه، انا محبطه لاني كانت عايزه صينيه اصغر من كده. الكيكه طبعا للاسف انا مش عايزه انزل الفيديو دوت علشان خاطر انا مش عاجبني. ما تعيطش يا رمضان. السمك بتاعها كانت عايزه الصينيه الصغنونه شويه عشان المقادير قلت قليله، لك خدي الصينيه الاصغر ما رضيتيش. وانا ما رضيتش فعلا. غشيت في الصينيه بتاعت اختي، انا واخده على الصواني بتاعتي يا جماعه. واحد عايز يتفرج على الكيكه. استنى يا حبيبي استنى. سجل مش هتقولي الكيكه طلعت؟ قول لهم اللهم صل على النبي. الكيكه اهي. يلا قول. الكيكه اهي. شايفين الكيكه بس قطعتها قطع كبيره كده. هاخد الكبيرة. انتوا شايفين الشكل والمنظر؟ احنا هنلحق نشوف شكل ولا منظر. اصبروا. يلا يا حبيبي انت هو. طب والله حلوه برضه. تسلمي لا، لك. بس اهم حاجه الطعم. تبقى اصغر. بسم اهم الله. حاجه الطعم. شايفين الحلاوه؟ شايفين التايجر كيك؟ لا انت لو كل ما احنا هناكلها كلها. شايفينها مشكله كده شكلها لذوذ. في نهاية الفيديو نقول لكم اتفضلوا معانا ويا رب تجربوها وتعجبكم. وطبعا ما عرفناش لا نصور ولا نتكلم في الفيديو براحتنا بسبب الولاد كانوا ما شاء الله ربنا يبارك يعني ويزيد على طول ملمومين حوالينا في المطبخ. ما رضيتش اقول لهم لا خليكم في الاوضه ولا احبسهم ولا كده، لا سبتهم براحتهم. قلت هو يوم يعني وهيعدي والحمد لله. ما لحقناش نرص في الطبق. خلصوا الصينيه ولحقت الكام حته دول قلت اشيل للي ما خدش. يا رب الفيديو يعجبكم.